مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا أنا في يدفه لجتا مادفا حن قلبي له فاز شوق إليه ليس أرجو السوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا أنا في يدفه لجتا مادفا حن قلبي له فاز شوق إليه ليس أرجو السوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا قانا من نفه حين هال اللقاء قال فلتذهبوا وأن تموت لقى مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يطفه لجتا مادفا حن قلبي له فاز شوق إليه ليس أرجو السوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسطا كان تسعده بسمة البسطا سيد في الكرم قمة في اللتا مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يدفه لجتا مادفا حن قلبي له فاز شوق إليه ليس أرجو السوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام